أكبر، ربع النص ولا نص الربع؟ ربع النص. ربع النص، متأكد؟ كيف هيك إنه زبطت معك وقلت ربع النص؟ نص الربع عفوا. نص الربع. هلا تشليف ولا عم تفكر فيها تفكير؟ لا فكرت هلا فيها، بس أول وحدة تشليف. طيب كيف فكرت؟ إنه الربع ربع الربع يعني شوفة صغيرة، أما نص الربع بيطلع أكثر بشوي. هلا أنت شو استبعدت بالآخر؟ أي جواب؟ نص الربع. نص الربع. رجع عدي على أي أساس بنت هذا الحكي؟ إنه مثلا يعني الربع صغير، النص أكبر منه. أكبر من ربع النص. إيه. جواب نهائي؟ ربع النص، نص الربع. لا ربع النص. ربع النص، كيف زبطت معك يعني؟ على أي أساس إنه جاوبت هيك جواب؟ قلي. الربع لأنه رح يكون نص الربع يعني هيك، ما بعرف من عندي. يعني أنت هيك بتعتقد؟ إيه. ربع النص. ربع النص. شلون هيك عرفت؟ ليش هيك جاوبت هذا الجواب؟ نص الربع. نص الربع. نص الربع ولا ربع النص؟ نص الربع. نص الربع ليه؟ نص الربع هيك. هيك؟ بس هيك يعني، بس انه هيك جعبالة؟ النص أكبر من الربع. ليش؟ ربع النص ولا نص الربع؟ لا ربع النص. ربع النص. أي سنة أنت هندسة معلومات؟ ثالثة. ثالثة، ما شاء الله حولك. إيه ربع النص ولا نص الربع قلت لي؟ ربع النص. متأكد يعني؟ ايه. طيب احزر أنت قل لي على أي أساس بنيت هذا الحكي وقلت ربع النص وجاوبت هيك جواب؟ ربع النص هلا حسب صحيح قديش النص؟ نص شو؟ بشكل عام ربع النص ولا نص الربع؟ نص أي شيء. اثنين، نص واحد. هاي النص. ربع الواحد قديش؟ أنا عم بسألك قد أنا أي نص الربع؟ فوتيني بالحيط ما فهمت. لا أنت اللي فوتتني بالحيط، الواحد واثنين ونص وربع. خلص نص الربع. نص الربع يعني جواب نهائي. جواب نهائي. نص الربع. نص الربع قلت لي. نص الربع. على أي أساس بنيت هذا الحكي؟ أنا هيك بعرف. هيك بتعرف؟ إيه. شلون عرفت؟ والله ما بعرف، هيك رتب. هيك بتعرف وما والله ما بعرف. صح ولا غلط؟ لا غلط. ربع النص ولا نص الربع؟ نص الربع. نص الربع يعني متأكد؟ طيب كيف عرفت إنه نص الربع؟ هلا نحن إذا نص الربع يعني النص على أربعة. نص على أربعة؟ نص عفوا نص الربع أنت قصدك، يعني 1 على 4 تقسيم 2 كلها، يعني نحسبها 2 على 4 يعني هي نص. شو دارس أنت حضرتك؟ هندسة. هندسة شو؟ طاقة. ما شاء الله حولك، إيه كمل. إيه بس إذا أنا عنا شو قلت لك؟ أنا نص الربع. نص على أربعة عم تقلي أنت. إيه نص على أربعة يعني ربع النص. قلت لك مين، قلت لي مين أكبر ولا مين أصغر؟ مين أكبر، ربع النص ولا نص الربع؟ خليك معي شوي بس خليني أحسبهم هيك مخي روقهم. مخمخ مخمخ، إلك ساعة يلا مخمخ. أنا ببلش بربع النص، ربع النص يعني نص على ربع، تمام؟ يعني 4 على 2 يعني 2، تمام؟ تمام 2، هاي شو ربع النص. ونص الربع نص على نص الربع يعني 4 على 2 يعني 2، إيه لا 1 على 4 على نص. قلت لك ربع النص، أول وحدة شو قلت لك إياها أنا؟ ربع النص أنا أكبر. يعني ربع النص أكبر، متأكد من جوابك؟ لا لا الثاني، الثاني متأكد منه، الثاني متأكد. نص الربع؟ أكيد متأكد، ما بتغير رأيك. بيضة المصر يعني؟